السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اهلا وسهلا الحباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ صحيحتكم لاباس؟ نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله يا ربي في تمام الصحة والعافية وما يكون ناقصكم حتى شي خير. ونبداوه كاملين بالصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. جيتكم فيديو جديد الحباب ووصفه جديدة ان شاء الله. الاطباق ديال العيد الاضحى المبارك، الله يدخلوا علينا وعليكم ان شاء الله يا ربي بالصحة والسلامة والتيسير والرزق يا ربي امين، والبركة في العمر والصحيحه هي كل شيء البنات. اليوم ان شاء الله غادي نقترح عليكم كتف ديال الغنمي محمر وطيب في الفران، مع مرافقات اللي حتى هما طيبين في الفران، هكا خضيره طيبة في الفران بتتبيله اللي هي زوينة زوينة بزاف، بدون زعما مقادير فيهم، ما فيهاش زعما بزاف ديال المقادير اولا ديال التوابل. ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يعجبكم، ينال الرضا ديالكم. نتمنى البنات ما تنسونيش من اللايكات، الله يجازيكم بخير، ما تبخلوش عليا بلايكات الى عجبكم الفيديو، الاشتراك في القناة طبعا الى ما مشتركينش، وال partage ديال القناة فضلا وليس امرا منكم، الله يجازيكم بخير. وشكرا لكم بزاف بزاف على حسن المتابعة، شكرا لكم على الدعم ديالكم متواصل، الله يخطيكم عليا. وندوز ان شاء الله يا ربي نبداو الفيديو ونتعرفوا على المقادير والطريقة. وهنا على بركة الله طبعا عندي الكتف، هانتوما البنات هذا كتف ديال الغنمي. وعندي غادي اول حاجة نقيتو هكا وغسلتو، حيت منو دوك الشحيمات وداكشي. المهم خليو فيه واحد شوية ديال الشحمه البنات، ما تحيدوش كلشي صافي. غادي نثقبو هكا بالموس باش تدخل ليا فيه هاد العطريه اللي غندير ليه، وفي نفس الوقت غادي ندير فيه الفصيصات ديال الثومه في هادوك الثقوب اللي كندير. المهم فلحوه هكا مزيان البنات باش هذيك العطريه ولا هذيك الشرموله اللي غنديرو ان شاء الله كتدخل لينا في هاد الحيمات كامل كامل. ها نتوما كنتكو مزيان مزيان، والبلاصه اللي بانت ليا هكا كان بحال كنشرطها هكا. المهم ها نتوما راه كلشي واضح في الفيديو. ومن هنا كنقول لكم عواشركم مبروك البنات ان شاء الله يا ربي باش ما تمنيتو. صافي غنخلي على جنب. وهنايا البنات العطريه اللي عندي شوية ديال القزبر يابس مطحون، شوية ديال الكمون، وشوية ديال المليحه، واحد جوج معالق ديال الزبدة، وواحد 3 الدروسه ديال الثومه اللي حكيتهم. وراه لهيه كاينه عندي الثومه صاينه هي اللي غادي ندير في هذوك الثقوب. هنا غنزيد واحد شوية ديال الزعتر اللي غادي نحكو بين يديا. البنات يمكن لكم تستعملوا العريشات ديال اليازير، حتى هما تيجيو فيه زوينين بزاف وكينسموه بواحد التنسيمه اللي هي زوينة زوينة بزاف. صافي هذه هي العطريه اللي عندي البنات، غادي نخلطها مزيان مزيان مع هذيك الزبيده، وغادي ندهن بها هاد الكتف اللي عندي. صافي حاولوا البنات تدهنوا هاد الكتف، دهنوه مزيان مزيان، وهادوك الفتيحات حتى هما دخلوا ليهم العطريه مزيان مزيان. صافي هانتوما صافي كيف ما شفتوا معايا راه كندخل هكا هاد العطريه في هادوك الفتيحات باش كتجي من السما لينا هاد الكتف هذا كيجي من السم كلشي حتى العظم، كيجي بنين بنين بزاف البنات. وانتم كيف ما شفتوا معايا راه بمقادير اللي هي بسيطة، توابل اللي هي بسيطة، ما كنكثرش باش كتبقى النكهة ديال اللحم باينة، وكيبقى بحال مشوي داك الطيبة ديال الشوا كتكون فيه زوينة. صافي هانتوما راه كنزيد انا نفلح هكا كيدخل معاه الطيابه البنات مزيان، وكيتنكه لينا مزيان مزيان بهاد العطريه. كي قلت لكم يمكن لكم تزيدوا العريشات ديال اليازير، راه تيجيو حتى هما فيهم بنان بنان بزاف البنات، كيعطيو واحد النسمه اللي هي زوينة بزاف. ايوا صافي هذا ما كان، غنكمل على هاد الطريقة ان شاء الله، وغادي نوجد ان شاء الله الصينية باش ندخلوا الفران. الفران البنات عندي راه سخون، سخنته من الفوق ومن التحت. هانتوما غادي تشوفوا الطريقة اللي غادي ندير ليه باش ندخلوا الفران. المهم مده ديال الطياب تقريبا تيدي ليا واحد ساعتين ديال المكانة في الفران، على نار اللي كتكون متوسطه ما مجهده ما ناقصه، النار اللي هي متوسطه كتشعلو من الفوق ومن التحت. الا ما كيشعلش عندكم فران من الفوق ومن التحت غتشعلوه من التحت وتخليوه يطيب. راه من بعد ما يطيب كنعريو عليه. وكنخليوه يتحمر من الفوق. هو راه كيشد الطياب كامل، زعما كيطيب مزيان مزيان، ما تقولوش البنات راه ما غاديش يطيب. صافي هانتوما شوفوا، كنجيب هذوك الدريسات ديال الثومه كنقسمها على جوج، وكنبدا كندخلهم في هذوك الفتيحات اللي درت من قبل بالموس. صافي هانتوما كنقلب على هذوك الفتيحات، ما كيبانوش ليا مع العطريه. صافي على هذا الشكل هذا هانتوما كنقلب بيديا على دوك الثقوب اولا دوك الفتيحات. صافي على هذا الشكل هذا. الا عندكم البنات الوقت غادي تخليوه يرقاد، يمكن لكم ديروا هذه العملية حتى ليلة من قبل وديروه في الثلاجة، كيتشرب مزيان مزيان هذيك العطريه، كيجي لذيذ لذيذ بزاف. ما عندكمش الوقت خليوه غير واحد نص ساعة هكاك مرقد في هذيك الشرموله وصافي. طيبوه. صافي هنا البنات هانتوما كيف ما شفتوا فرشت في الطاوه الورق ديال الالومنيوم، وعاد زدت الورق ديال الطبخ. عاد غادي نغلف مزيان مزيان بالالومنيوم، غلفوا مزيان البنات باش ما يتحرقش لكم من الفوق وما يدخلوش الطيب من الداخل. انا راني غلفتو مزيان، غنعاود ليه بواحد التغليفه اخرى، وغادي ندخلو ان شاء الله للفرن ديال مده ديال ساعتين، وغادي نتلاقاو ان شاء الله باش نوجدوا الخضيره حتى هي اللي غادي نطيبوها غير في الفران البنات. صافي غادي الفران ان شاء الله دابا، وندوز نصاوب معكم الخضيره. صافي هنا البنات عندي بالنسبة للخضره غادي نرافقو بالخيزو، ها هو اللي قطعته على هذا الشكل هذا. هذا الشكل البنات كديروا واحد القطاعه، ما شاركتهاش معكم في هذا الفيديو، المهم حتى شي فيديو ان شاء الله نشاركها معكم، راه معروفة. غندير واحد شوية ديال القريعه والبطاطا طبعا. صافي هنا تبلتهم بشوية ديال الملحة، راه ما مسلوقينش هاد الخضرة البنات، راه ما مسلوقة ما حتى شي حاجة، راه باقي خضرة، غطيب لينا في الفران حتى هي، غادي تجي زوينة زوينة بزاف. صافي هنا زدت شوية ديال البزار، مليحة وبزار، وشوية ديال الكمون. وغادي نسمهم حتى هما بشوية ديال الزعتر. المهم المنسمات البنات كيبقاو لكم اختياريين، ما بغيتو كاع تستعملوا والو، ديروا غير مليحة وبزار وكمون وزويته بلديه، راه تيجيو يا سلام. صافي هنا شوية ديال الزعتر حكيتو بين يديا وضفتو عليهم. غنضيف شوية ديال الزيت البلدية، صافي. وغادي نخلط هاد الخضيره اللي عندي باش تندمج ليا معاها هادوك التوابل، وغادي ندوز نستفهم في الطاوه اللي غادي تدخل الفران. صافي هنا راه غنديرهم بمرة، وغيطيبوا البنات بمرة، وما كيديوش لينا الوقت بزاف، وكيجيو صحيين وزوينين. صافي هانتوما شفتوا واحد الجنيب غندير فيه القريعه الخضراء اللي هي ال courgette، غندير حداها الخيزو والبطاطا. صافي كنستفهم على هذا الشكل، كنحاول نسرحهم باش ياخذوا لينا، باش يشدوا الطياب كامل بحال بحال. صافي غادي نغطيهم بنفس الورق ديال الطبخ، عاد غادي نغطيهم بالالومنيوم وندخلهم ان شاء الله للفران يطيبوا. راه حتى هما ما تيديوش الوقت دغيا كيطيبوا لينا، ضروري تغطيوهم البنات باش ما يتحرقوش لكم من الفوق ويبقاو هكاك مكنزين من الداخل. صافي غنغطي الطاوه وندخلهم ان شاء الله يطيبوا في الفران. صافي وغادي نتلاقاو ملي غادي نخرجهم ان شاء الله من الفران، غنتلاقاو باش نقدموا عفوا البنات كتمشي ليا الهضرة، باش نقدموا الكتف اللي صوبنا ونشوفوا كي غادي. المهم انا غادي نقترح عليكم التقديم، وتيبقى اختياري، كل واحد كيفاش كيشوف غادي يقدم، اولا كل واحد كيبغى يقدم هاد الطبق هذا. المهم فكرة اعطيتها لكم وانتم ابدعوا. صافي هنا البنات هانتوما جبت واحد البلاطو اللي غادي نقدم فيه، فرشت ليه الخس هانتوما كيف ما كتشوفوا، كندير الخضيره ديالي اللي طابت هانتوما شوفوا راه كنوريها لكم، كتجي محمرة وزوينه زوينة البنات. صافي كندير البطاطا في واحد القاند، كندير الخيزو، كندير هذيك ال courgette، وهنايا عندي الخيار اللي قطعته حتى هو طويل هكا. المهم صافي غادي نحط كل شوية شوية هكا في كل بلاصة نحط فيها شوية كيف ما تشوفوا معايا. المنيضه ها نتوما كنوريكم هنا راه طايب، ولكن كيكون طايب ولكن ما تيجيش معجن. صافي ها نتوما كنهز شوية نحط هنا وشوية هنا. المهم الزواق كي قلت لكم ولا التقديم راه تيبقى اختياري، كل وحده كيفاش كتشوف غادي تقدم الطبق ديالها. وكي كنقول لكم دائما غير كنشارككم مواصفات، راه تبارك الله ما شاء الله العيالات كلهم حادقين، غير كل وحده والطريقة ديالها. ايوا صافي هذا ما كان البنات. ها نتوما هنا راه استفدت الطبيصل البلاطو ديالي عفوا، كيجي مشكل ودوك اللوينات يا سلام يا سلام، ما نقولش لكم شي حاجة اللي زوينة. والبنه حتى هي حاضره البنات، المنظر كاين والبنه حتى هي حاضره. نتمنى في هذا العيد ان شاء الله تجربوه وينال الرضا ديالكم. صافي ها نتوما كتشوفوا معايا كنزيد نحط البطيطه. صافي الكتف راه كنخليه حتى الاخر لحظة باش يبقى ليا سخون عاد كنحطو. وإلا طيبتو على بكري كتسخنوا الفران، ما تحاولوا. هنا البنات كي قلت لكم قبل بعدا كاين الكتف راه ملي طاب، ملي مسيتو لقيتو طاب، حليت عليه لقيتو طاب، كنحيد عليه هذاك ال papier من الفوق وكنخليها البنات يتحمر. ها نتوما غادي تشوفوا اللون راه شفتوه في الاول ديال الفيديو، باش ياخذ ليا هذاك اللون المحمر كيجي بحال المهم ها نتوما راه غادي تشوفوه في الفيديو كي محمر وزوين زوين بزاف. راه السبب هو انني عريت عليه من بعد ما طاب، عريت عليه حيدت عليه هذاك ال film alimentaire اللي درت ليه وهذاك ال papier aluminium. صافي وخليته حتى تحمر، شعلت عليه من الفوق خليته حتى تحمر. هانتوما شفتوا خليته حتى تحمر مزيان وقدمته بالصحة بالصحة والراحة. صافي هنا نتوما البنات زينتو على هذا الشكل، زدت هذيك les tomates cerises حتى هي عطاتني واحد البهجة للطبق ديالي. ايوا صافي هذا ما كان البنات، كان هذا هو الطبق ديالي ديال اليوم. نتمنى يعجبكم، ينال الرضا ديالكم. ما تنساوش اختكم من واحد ال like، ال partage ديال القناة كي قلت لكم فضلا وليس امرا الا عجبتكم طبعا القناة. الله يجازيكم بخير والله يجعلها ان شاء الله يا ربي في ميزان حسناتكم. نتمنى تجربوا هذه الطريقة هذه تنال الرضا ديالكم وتعجبكم. انا اكيدة قدمت مع خبيز هذا البنات، راه صوبته حتى هو غير في الدار. خبيزات كيجو زوينين زوينين بزاف، شي نهار ان شاء الله نشاركهم معكم. حتى لهنا غادي نجيو على نهاية الفيديو، كنقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الى فيديو قادم ان شاء الله يا ربي لا بقى العمر.